الافاضل الكرام، mesdames et messieurs، comme d'habitude هذه l'introduction. عندنا un invité de talent، de classe، انتم طلبتوه، عنده جمهور واسع جدا جدا، جالية كبيرة جدا جدا، سواء هنا في l'Algérie ولا en Europe. معنا مستر ابي. السلام عليكم مستر ابي، مساء الخير. سلام، مساء الخير خويا امين، j'espère que راك ça va. Merci beaucoup على هاد l'invitation. الله يسلمك. في هاد البلاطو الشباب هذا. الله يسلمك. و même temps merci au public اللي demanda مستر ابي. Ça fait plaisir. En tout cas رانا هنا. مستر ابي، en fait بالك الناس يعرفوا مستر ابي كفنان ولا انا مستر ابي نقدر ناكد لكم عفسه، كي تشوفوه في الكاميرا ولا تشوفوه في les clips ولا تشوفوه في les feuilletons ولا في les sitcoms ولا comme un acteur، تشوفوا ابي تقولوا والله غير بنادم هذا ضربه. Eh ben هو ماشي يصنع روحه ضربه، انا صديقي تسمى بلا مورا الكاميرا هو à la base ضربه. ابي صح ضربه. ابي والله غير ça fait plaisir اللي راك حاضر معنا والله. C'est réciproque، même انا خويا c'est un grand plaisir اللي راني معاك. وانا ال problème c'est que والفتك، انا والفتك في les duos، ولفتك معايا زعما تضرب فيها وحده راي انا وحده راب، دوكا طحنا فيها هكذا. Exactement. والله vraiment تحصيلها امين. الله يسلمك ابي. Première question، شحال عنده ابي clip sur marché؟ راني ندور في كاش 17 هكا. الله يبارك خويا، 17 clip، c'est-à-dire سبعة قدامها واحد، 17 clips، ça fait plaisir. شحال عندك تسمى اي اغنية ديرها le vidéoclip تاعها ولا كيفاش؟ شو زعما نقولوا لالبوم فيه 15 titres هكا، ولا نخير كاش ثلاث غنيات شابين تما ندير. Bon، comme c'est un ami ابي، chaque fois je suis sur son mur ندير له des commentaires، il me répond par d'autres commentaires. من داك ابي، ماشي من داك، يعني ما كانش خطره في الاسبوع ما ديرش فيديو كاينه عفسه جديده، سواء في ال positif ولا مدمرينك العرب ولا problème ولا، c'est-à-dire كل شيء تقسموا مع les fans تاعك اللي على قلبك على لسانك، c'est une preuve. الانسان faut pas يكون hypocrite. يعني حاجة شابه مليح الانسان l'artiste يبارطاجيها مع ال public تاعو، حاجة ماشي شابه يبارطاجيها تاني مع ال public تاعو، c'est tout à fait normal. كل واحد و sa méthode، انا شغل رايحة في هاد la méthode. مستر ابي، les derniers temps راني نشوف في le mur تاعك تاع هي كانت محمد عبيدات. هكذا كان مستر ابي. مستر. ومن بعد جا ولاد الحرام. عطاوني piratage واعر. ضربوك piratage واعر. ضربوني piratage. كاين واحد بيراطاه عوجو وشنو ابي يدير في l'enquête باش يجيبو، باين باللي حاطط كله في راسو، parce que انا عارفو باللي حياتك اللي بيراطيتو حتتحول الى جحيم، هذه باينة، انا نقدر نقول لك à l'avance. عرفت واحدة اخرى، راني نريماركي quelques publications تاع le dernier mois هذا، chaque fois نلقاك كاتب بندو وعيشه. حبيت نعرف c'est quoi le secret تاع بندو وعيشه، c'est quoi؟ عيشه. بندو، شكون عيشه؟ شوف، مع الاولى انا درت غلطه كي قلت، ما غلطتش كي قلت باندو، mais عاودت ريكتيفيت تاع عيشه. جيت نديرها كيما نقولوا le clash، ما نساوش بلي عيشه شكون شايف. Oui، عيشه زوجة الرسول عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. Eh ben ريكتيفيت، دوكا ça m'arrange لي نقول بلي noms directs. D'accord. كاين عزو وكاين كريم. كريم الجانج. كريم الجانج. وعسو. عزو عزو عزو. D'accord، le rappeur. Donc شكون فيهم عيشه وشكون باندو؟ Non، عيشه نحيها. D'accord. بالك الاخر ما شكون اللي كانت من قبل عيشه وشكون اللي كان من قبل باندو؟ Non، نحي عيشه، نخلوها نقدر ندير D'accord. نقدر نقول لك بالك كريمة وزوزو. واش تقول لهم directement قدام هكذا، قولها لهم directement، واش راك حاب تقول، وصل لهم المعلومة en direct، vas-y. انا واش راهم يديروا، شوف واش راهم يديروا، لو كان راهم يسترزقوا ويخدموا بال talent ديالهم اللي عندهم. نقول لهم هاو حقكم. Mais المشكل c'est que يروحوا les bouche à bouche à oreille. Voilà، وكذا وهذا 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 باش يغلقوها وحدهم. نقول لهم c'est minable، واش راكم ديروا c'est minable، و ماشي بهكا لا حيطيحوا des rappeurs ولا حيطيحوا كذا. D'accord، OK. C'est minable. و même الناس اللي راكم تروحوا ليهم وباش تكسروا des rappeurs ولا تكسروا ناس، ولا même الناس اللي راكم تروحوا تقولوا لهم وكذا وتحكوا معاهم بهاد السيرة، يشوفوكم صغار بزاف، parce que je pense pas que يديروا لكم قيمة ولا شو، ما درنا والو، parce que هاد الخدمة تاعنا الصغار. OK، d'accord. المهم c'était un message، مستر ابي واش كان في قلبه راهو فرغوا. ان شاء الله احنا واش نقدر نقول لك، ربي يهدينا. امين. انا نقول لك انا vraiment، انا الحمد لله، انا شوف، انا نهضر على روحي، الحمد لله الحالة راهي تمشي، راني في كاين حفالي، راني ندير حفالي، كاين des sitcoms راني نديرهم، كاين des films راني نتورنيهم. ça fait plaisir. justement مادام جبت لي على les sitcoms، قبل ما جبت لي على les sitcoms، انا حبيت نقول لك عفسه يا مستر ابي. احنا غير الناس برك، هذا يخطف هذا وهذا ينحي هذا. الشمس كي تطل، ربي ما دارهاش توشي بنادم وبنادم ما توشيش، توشي الناس كاع، والدنيا قسم. والفنان اللي عنده عزيمة وشخصيه، انا عندي مثلا، نعطيك عفسه، انا عندي مثلا عندي ديما حاجة نقولها، ان البنادم pour moi راهو سبه، parce que بيك ولا بلا بيك يمشي ستيلو بيك، شده في ربي، وربي اللي بعث القسم. وكان جا القسم بيد الناس وكان الاكسجين راهم يبيعوه لنا. بصح ربي كي مد القسم، الزاوش الضعيف ياكل والنسر اللي قوي عليه راهو ياكل aussi. bien sûr، bien sûr. ابي، قلت لي راني ندير في des sitcoms، قلت لي راني ندير في des films، تقدر تعطينا à peu près هكذا رؤوس اقلام ولا؟ voilà، كاين سيت كوم رانا نوجدوا فيه رمضان. Production شابه، حاجة مليحه. Le titre، تعطينا le titre، l'exclusivité مازال. La production هذه واسمها لحن الحياه. لحن الحياه. لحن الحياه. كاين في بليده. D'accord. Avec des gens vraiment ملاح. كيما نقولوا ولاد فاميليا، bien، تسمى تلقى راحتك معاهم. كاين des films ثاني واحد اخرين، كاين مشاركات مع des acteurs ملاح كيما par exemple باراكودا. اللي كيما نقولوا تعرفت عليه، نحييه، تعرفت عليه كي راني نخدم معاه. Vraiment انسان هايل بزاف. وكاين بزاف، كاين بزاف des gens، كاين سما لو كان نبدا نهضر عليهم كاع ما تخلاص هاد l'émission. Voilà، comme d'habitude حنا جميع فنان يجينا ما يجيناش بيديه فارغين ولا خاويين ولا ناشفين ولا شايحين. ابي جانا اليوم جاب لنا معاه كليب من 17 كليب اللي دارهم من قبل. Ici c'est pas Paris. Ici c'est Alger. Ici c'est Alger. شيخ سمعوا. الله يربح. محمد شيخ، اعطينا ici c'est. Ici c'est Alger. Ici c'est Alger. شبيبة كوشي تبريزي سكات، شبيبة كومباطي ما مسومة غلات، نحب بلادي des fois اسيابي نجيبوها من la source، تبياج بالكوتشي نجيبوها من la source، jamais photocopie، ال convoi جايز Scarface في Alger. يا وهنا ماشي باري. Non non. Ici c'est pas Marseille. Ici c'est Alger. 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 La jeunesse تطير، بابا ما خلالو يهضر كيما شكسبير، يزري يعشو راهو شكل راسو في l'Europe داتو. Ici c'est Alger، caractère danger، اصبح يسلم وعشية كريم، طايح زوالي عنده 100 victimes. Ici c'est pas Paris. Non non. يا وهنا ماشي مارسيل. Ici c'est Alger. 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 Ok. Ici c'est Alger. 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 Oui. اعطيك الصحة، vraiment clip شباب. حبيت نسقسيك برك، منين جبت الكحلوشات الثلاثة هذوك؟ الكحلوشات هذوك جاوني من السينيغال، c'est des danseuses. Ok، professionnelles. Professionnelles, oui. D'accord. C'est des professionnels. Ouais. كيما كنت تشوف، voilà، كيما نقولوا انت اللي تقدر تجوجي، parce que لو كان نقول لك original. كليب شباب كذا نولي زواخ. لا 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 لا، شوف، من عندي انا شباب بزاف وعجبوني les paroles تاع الكليب. Voilà. Ici c'est pas Paris، ici c'est Alger. داوها في فرنسا تاني. Justement، جايك داروا شغل فيديو جاي واحد parisien، واحد marseillais، وشغل توشاو صدرهم في بعضهم، شغل دابزو ici c'est pas Paris، ici c'est الاخر يقولوا Alger. Ici c'est Marseille، الاخر يقولوا non، ici c'est Paris، ويضاربوا، ومن بعد Voilà. يجي واحد بور تاعنا، وهذوك c'est des professionnels هذوك. D'accord. هذوك يديروا des sitcoms et cetera. Ça m'a fait un très grand plaisir. بعد يجي un beur يقول لهم non، ici c'est Alger. Voilà، يعني كيما نقولوا لحقت. صافي، oui، لحقت. اسمع، لحقت. ال message الحق. الحق الحق. هذا هو ال but. عجبتني. شكون اللي دار لك le clip معليش؟ Le clip بيلطاق. بلال. بلال. حيوه. انا هو اللي يخدم لي les clips، نحييه بلال. ناس ملاح خويا. ناس بلال. ملاح. ناس ملاح. مصغر. ويخدم مليح. ويخدم bien ويخدم من قلبه. Exactement. Voilà، c'est ça la différence. Alors ce qui fait الى يومنا هذا مازالو toujours هو اللي يخدم لي les clips تاعي، parce que لقيت راحتي معاه. D'accord حبيبي، وصلنا لواحد la rubrique يسميوها ترفد يدك اليمنى وتقول نقول الحق. هيا vas-y، نقول الحق. نقول الحق. D'accord، حنبوزي لك 5 questions. في les 5 questions هادو عندك le droit غير deux questions تقول je passe، و 5 questions اللي تريبوندي عليهم. اي روح. سؤال رقم 1، شكون الناس اللي حابين يحطموك؟ والضاحي اللي حاكم جيل FM. D'accord. Quelques minus تاع داخل في rap algérien. D'accord. و quelques عباد ماشي très importants رايحين في ال domaine artistique. بي عباك علاش قلت لكم بي؟ Parce que عنده يا خوتي هبلني انا، مستر ابي عنده courage تاع ويليام والاس وال sang-froid تاع جاتلي. Normal. يا خويا يا خويا. ياك الرزق على ربي ها. Exactement. الانسان tant que يدير في بالو بلي الرزق على ربي وكذا من نعم alors. D'accord، ok. خافش. Ok. ويكون عنده un talent ما يخافش. D'accord، سؤال رقم 2. Voilà. Deuxième question، شكون الفنان اللي تشوفو تقول له normalement انت كاع ماشي فنان وكاع ماشي artiste وهذه كاع ماشي بلاصتك، ساعفني، روح تروح لداركم ولا بدل الحرفه؟ اسم vite fait، vite fait. امني même mes ennemis اللي ما نحبهمش نلقاهم des fois يقيسوها في الغناء تاعهم. D'accord. انا انسان كيما كاين نقول واحد. نهضر الحقيقه، ما نقدرش، ما كاش. D'accord، super، جاوبنا الاولى، جاوبنا الثانيه، جاوبنا troisième question. سؤال رقم 3. تفضل. شكون الانسان اللي غلطت معاه وحبيت تقول له سامحني وما كتبش المكتوب وما سوش تلاقيتو؟ C'est l'occasion، راك en direct، شكون الانسان هذا وقول له سامحني. والله يا امين ما نقدرش نقول لك je passe، parce que je vois pas لو كان ما نلقى جرحت، ما نتفكر. توشيت، ما غلطت، ما ما نقولكش انا كيما نقولوا انسان كيما نقولوا معصوم. هكا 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 معصوم، لا لا. زعما ما عندكش une idée à peu près؟ والله ما عندي une idée، بصح لو كان عندي والله نقولها، والله نقولها، ما عنديش اشكال. D'accord، le fait اللي ما عندكش، ما انا نقدر نقول في بلاصتك je passe و je saute à une autre question. Vas-y. سؤال رقم 4 يقول واش تقدر تقول للناس اللي يكرهوك؟ اللي يكرهوني؟ زعما جبنا لك un groupe ولا جماعة ولا ستاد ولا ربعه من الناس، ما يهمناش العدد، بصح يهمنا واش حاب تقول لهم en face ليك، قول لهم. نقول لهم il suffit تعرفوني، تسمى تعرفوا le fond ديالي، جوجيوني، سما كي تعرفوني بالك je suis sûr et certain que بالك تبدل النظرات تاعكم، هذا ما ان شاء الله. ما لا يا ناس اللي راكم تكرهوه باش تكرهوه، parce que en fait حنا عندنا عقلية شغل واحد، par exemple انا عندي صاحبي وكان نهضر له على انسان واحد اخر، automatiquement صاحبي يعود يكرهه بلا ما يعرفه. جيجيو البنادم قبل ما تمدو نقول لك. خالطوه قبل ما تجيجيوه، je voulais انا المشكل تاعي امين، des fois la plupart du temps الناس تحكم عليك على الكليب تاعك، سما يشوفك في طوموبيل كدا، يشوفك في بلايص كدا وتغني un style كدا، يقولوا هذا متكبر طايح خشين كدا. Mais يا والله والو، يا اوني جورلي كيما نقولوا. لا لا، متواضع انت، حنا ناس، حنا ناس متواضعين وعاديين عاديين. يعني الشهادة لله. اللي حنا on est le genre تاع الواحد ما يعرفناش يقول لنا صح اخويا ça va، الموت والفرحه، ما عندناش اشكال. Dernière question، j'espère تكون صريح. انا صريح. D'accord، شكون الفنان اللي تقدر تقول له en direct وكان يخطيك l'autotune نوطه ما تقدرش تحطها؟ حتى تبان لي عندك ليستا يا شيخ. عندي ليستا. نعاودوا السؤال، شكون الفنان اللي كي تسمعوا تقول له انت كان يخطيك l'autotune نوطه واحدة ما تقدرش تحطها؟ صعيب على بالك. Je passe ولا نقول؟ Je passe. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. مستر ابي زوج deux fois قالنا je passe. Il a répondu à trois questions, bravo. الله غالب، انا انسان هكا جاي، كيما نقولوا انا في les caméras ما ندير لا ماسك، كيما الكاميرا كيما حياتي هكذا. اللي قلبي على لساني. ما ندير حتى ماسك، كيما نقولوا ما نقدرش نلعب l'hypocrisie، نلعبها زعما كيما نقولوا عاقل، نلعبها حنين، des fois نلعبها هكذا، des fois نلعبها، non، انا c'est انا نحبك نحبك، نقول لك نحبكم، ما نحبش بحاجة نتقلق منها، tout simplement réagir عليها باش تكون حاجة ما خير ولا تتسقم الحاجه المليحه. Voilà. نقول لكم اتهلاو، او عندكم كليب استيكو الحالة وان شاء الله كيما نقولوا donc تعطونا ال courage، merci، وتعطونا واش راهو ناقصنا، كيما يقولوا النقد البناء نسمعوها، وان شاء الله نديروا حاجة ما خير ان شاء الله. إن شاء الله. Voilà, ici c'est Alger et moi c'est AB. هذا هو اللي من الاخر باش يقول لكم مستر ابي. مستر ابي، dernier jeu، نعطيك 5 titres تاع les chansons، نعطيك le titre، تعطيني اسم الفنان. ايا vas-y. قلعوا. راه. سميتك عمري. سميت. صحيح. واسمه شاب عباس. بي واعر خويا، اعطينا سميتك عمري. سميتك عمري، سميتك ماما، يا وعديتك ما في ما تروحيش، راني في غمة، اي سميتك عمري. يعطيك الصحة عباس، ça fait très longtemps ما شفناش. Oui. عباس، سميتك عمري، سميتك ماما، c'était عباس، eh ben. عندي نقطه. Oui. هيا bien. مازالوا 4 questions. هيا راح. ارواحي نتحاسب ونصفوا لي بيني وبينك. بلال صغير. صح، هاد الشيخ راه حافظ منا، راه هو. Bien sûr. شيخ، اعطيني بلال صغير. ما تلومينيش وتقولي انا نسيتك، انت اللي هاي اللي يخرج عليك ورايك مشيتي، ولا انا نقول انت اللي بعقلك. Alors. يعطيك الصحة الشيخ، زيد كعبسة. زيد. انوشي انوشي معذبني، ما على بالكش. Je vois pas. بي. Je vois pas. Je vois pas. Vas-y. اعطيني انوشي انوشي معذبني. هيا هيا، العب العب العب، زيد زيد زيد، انا بيشوف. هذه شابه دليله. Oui. عرفت la voix تاعها باينه. D'accord شباب. Mais ما نعرفهاش انوشي انوشي وكذا. D'accord، انا نعطيك quelques titres ومن بعد انت هذا باين. يدير. هي العالمية ابي الله اليوم، اعطيني. يدير. تخيلك اللي ندبر دابا باين وبا باين وبا. جنجندي زبقاتيني ما يلي غريبة. ابا باين وبا، غنايا elle a fait le tour du monde. شابه شابه بالبزاف ونحييه. C'est un grand monsieur. ايدير c'est un grand monsieur. C'est un grand Même temps راهو un pilier كيما نقولوا في l'art هذايا. شوف، انا حنعطيك وحده impossible تلقاها، شوف راك ضارب ثلاثة justes، وحده غلط فيها. أي راح. عشقك maladie chronique. عشقك maladie chronique، هذا عباك شكون يجاوبك عليها؟ كاش psychiatre ولا psychologue. ولا cardiologue. هذا ولا كاش cardiologue. اعطيني. عشق maladie chronique، طيح لي physique، يقول لك la logique. شكون اللي راه يغني؟ ما نعرفوش. انا بالضبط ما جبت لك واحد على بالي باللي ما Mais تعرفوش. ال problème c'est que هاد الغنية هادي صاحبي لو يغني عليها دارت عليه effet كبير باش Exactement. Chronique. Oui، شتي يا خو. صعيب الوقت اللي رانا فيه. طلعت صاحبي. له la tension، طيحت له السكر. نحييو الشاب فيصل خونا، هذه كانت الشاب فيصل، عشقك maladie chronique. لكل بداية نهايه، c'était un plaisir. Dommage. خليني نهضر، خليني نعبر ابي. Dommage. راني مع النهاية شيخوري. خلاص بلا chronique و cardiaque، خليها نهاية تخلص شابه. اعطيني سنديبل، سنديبل، عندك سنديبل؟ ما عندوش سنديبل. عندك سنديبل technicien؟ ما عندوش سنديبل. حبابنا، مستر ابي، عجبتني خويا، عندك الصراحة فنان كامل ومتكامل، أداء، صوت وصورة، وحيك je te souhaite que du bonheur، que du succès إن شاء الله من القدام. كلمة أخيرة vite fait. امين، حاجة اللي نقولها لك، نقول لك merci beaucoup. الله يسلمك. ونتمنى لك bon courage صاحبي. الله يسلمك. وراك top. نقولها لك direct. هي العالميه. Top امين. الله يسلمك. صحت عليك bien. يعني يسلمك. هنايا تبين باللي خويا نزوخ بك bien، c'est un homme de classe، ماشي الله غير يسلمك. غنى هكذا او partout وين الله تحطو يسلمك. يجيب حقه. الحمد وهذه لله. ماشي معطيه للناس كامل باش صافي نقولها لك. plaisir. كاين اللي تكومبليكس كل واحد وكيفاش امين. و même ال plateau عجبني بزاف شباب، كيما يسلمك. نقولوا نتمنى لكم كل C'est le خير. premier concept en Algérie, c'est non non la non première. حاجة شابه، حاجة شابه، حاجة شابه. Émission. نتمنى لكم نجاح مور نجاح ان شاء الله الله. يسلمك. ونتفائلوا، الانسان يتفائل، نتفائلوا Voilà. خير نلقاو Voilà, ان شاء الله. Voilà. حبابنا les amis، la famille، وراكم تشوفوا في la bande من تحت notre page fan. حبونا كيما نحبوكم، ندبوا علينا كيما رانا ندبوا عليكم، نموتوا عليكم. حلقة قادمة ان شاء الله.